السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اتمنى ان تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده يا رب. كل من كيشاهد هذا الفيديو كنتمنى له الشفاء العاجل اذا كان كيعاني من اي مرض، و شفاء طبعا لا يغادر سقما. وفضلا وليس امرا ان تضعوا لايك للفيديو قبل بدايه الفيديو فقط لمزيد من العطاء ومزيد من الوصفات كذلك، وكذلك باش توصل الوصفه للناس اللي كيحتاجوها. دائما كنقول لكم هذه الاشياء في بدايه كل فيديو، فضلا طبعا وليس امرا. اذا بسم الله، هذه وصفه ممتازه كيف ما كتلاحظوا في العنوان، كتعالج جميع الامراض، مكون واحد وبسيط وناس العالم كله تقريبا كيعرف هذا المكون اللي هو القرنفل. وانا نقول لكم مرض بمرض اللي كيعالج، نذكر لكم جميع الامراض بالتسلسل اللي كتعالج جميع الامراض اللي كيعانيوا منها اغلب الناس، يعني الامراض الشائعه اللي كيعانيوا منها الناس بصفه عامه كيتعالجهم هذه الوصفه فقط. لان انا كنعمل لكم عديد من الوصفات على مرض واحد. لماذا؟ لان مثلا كاين شخص غادي يستحمل انه يشرب هذه الوصفه، كاين شخص ما غاديش يقدر على هذه الوصفه، لا يستطيع شربها، ممكن انه يقدر على وصفه ثانيه. لهذا ربي سبحانه وتعالى خلق الداء، ولكن خلق له عده ادويه. فالحمد لله العلم ديالنا والعلاج العلاج النبوي الشريف او العلاج بالطب البديل هو في الاصل هو الطب الاصح. العلاج الطبيعي هو اللي كنكشفوا الحمد لله مره كيكشف لنا حاجات جديده، وكنتوصلوا يعني الوصفات جديده في علاج الامراض. سبحان الله. اذا بسم الله على بركه الله. بالنسبه للمكون هو القرنفل. القرنفل وما ادراك ما القرنفل، حطيته لكم في عده وصفات، من بينها وصفات الامراض الجهاز التنفسي. القرنفل غنحتاجوه مطحون، انا فقط حطيته كي اوريكم يعني شكله، وهذا يعني شكله عادي. القرنفل راه معروف. المجفف طبعا. غادي نحتاجو ربع ملعقه فقط من القرنفل المطحون، وسنحتاج الى كأس كبير من الحليب، يكون هكذا الحليب عادي كامل الدسم، يكون من الاحسن دافي. انا غادي نقول لكم الان الامراض اللي كتعالج هذه الوصفه، وراه ذكرت لكم منها في العنوان عفوا. اولا كتعالج العقم، ضعف الجسم عامه، كتعالج كذلك الناس اللي عندها ضعف عضلات القلب او ضعف القلب بصفه عامه، والمعده والكبد والطيحان والكلى. الناس اللي عندها ان وظائف الكلى لا تشتغل بشكل ممتاز عليك بهذه الوصفه. الناس اللي كتعاني كذلك من الروماتيزم، سواء روماتيزم القلب ولا المفاصل، عليك بالقرنفل. كذلك الالام المفاصل نفس الشيء، تشربوا القرنفل مع الحليب بهذه الطريقه اللي غادي نوريكم. الربو هذا بدون كلام انه كيعالج الربو، البلغم، السعال، بالاضافه لعده وصفات حطيت لكم ديال الربو والبلغم، من بينها الزبيب والحلبه. كنت وضعت لكم مؤخرا في القناه. المهم انا عندي الفيديو، ما عرفتش نكون من نكون حطيت هذا الفيديو نكون اصلا وضعته ولا باقي ما وضعتوش. المهم الزبيب والحلبه. كذلك انسداد الانف، والفواقه اللي هي الزغطه او الشهقه كيف كنقولوا، انا ما اعتقد. ضعف الهضم، ضعف الذاكره، والناس اللي عندها سوء في الفهم ما كتفهمش بسرعه، والناس اللي عندها كذلك غازات في المعده والامعاء، وكذلك ضعف عضلات المثانه والامعاء. شنو اخر عاوتاني كاين عندنا الناس اللي كتعاني من تبول اللا ارادي. بامكانكم تعملوا هذه الوصفه، لكن انا حطيت لكم احسن بكثير باش نكون صادقه معكم، هي العشبه. هذيك عشبه عملوها بدون اللجوء لاي وصفات، راها ممتازه تنهي مشكل التبول اللا ارادي. راه كنت حطيتها لكم، غتلقاو في عنوان علاج التبول اللا ارادي بعشبه واحده. كذلك الناس اللي كتعاني من الضعف العام والخمول او لا ضعف الدوره الشهريه، الناس اللي عندها كذلك النظر او ضعف العين او ضعف النظر والعين، حب الشباب والالتهابات الجلديه، ولا عندك مثلا حاجات في الجلد. كذلك الناس اللي عندها مثلا حشره او ناموسه وشي لدغه حشرات. بالنسبه للسكر، راه كينظم السكر الدم وكيحافظ كذلك على مستوياته، المرضى السكري. ونزلات البرد والتهاب الشعب الهوائيه، هذه الاشياء كلها كتعالجها هذه الوصفه اللي غادي نقول لكم بنفس الطريقه. طبعا الام اللي عنده الم في الحلق ولا في الالتهاب في اللوز او اللوزتان، راه كنت عملت لكم قشور الرمان، كذلك التهاب اللوزه واللوزتان داك بشكل فوري، كذلك الالم الحلق. كذلك كيساعد في الوقايه من الامراض، اعوذ بالله منها. الناس اللي كتعاني كذلك من الاكتئاب، القلق، الحالات النفسيه، تقدروا تستخدموه كذلك.
والبواسير والتهاب الشرج، بالاضافه لقرحه المعده والتهابات المعده كذلك. وراه ممتاز وراه مضاد للفيروسات ومطهر عام. فقط ملاحظه بسيطه، الاكثار من كميه القرنفل هذا بحد ذاته يضر الجسم. لا تقول انا كل ما اكلت قرنفل كثير كل ما شفيت بسرعه، لا، احترموا المقاس بهذا الشكل. الربع ملعقه كتكون فقط، هذا هو، او تقريبا راس الملعقه بهذا الشكل. تعملوه هكذا في الحليب، يكون مطحون جيدا. تحركوا، على هذا كنقول لكم كاس كبير من الحليب، خلطوا جيدا لكي لا يعني ينزل تحت. خلطوا وشربوا مباشره دفعه واحده. فقط هذه هي الوصفه. كنتمنى انكم تجربوها، وكنتمنى كل ما جرب الوصفه يشاركنا في التعاليق. ورجاء منكم اعملوا لايك للفيديو، جزاكم الله خيرا. واللي ما مشتركش في القناه وكتهموا او يريد يعني مزيد من وصفاتي وعجبته قناتي، يضغط على زر الاشتراك ليصلك كل جديد. ولا تنسوا فعلوا الجرس، هكذا كيوصلكم جرس التنبيه طبعا انني حطيت فيديو، اي فيديو حطيته كيوصل عندكم مباشره. طبعا هذا لمن مهتم بالامر، لمن لا يريد عادي، يعني هذه حريه شخصيه. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامه.